بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صم بكم عمي صم بكم عمي عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق ورعد وبرق يجعلون أصابعهم يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. والله محيط بالكافرين. صدق الله العظيم.